Bonsoir، كي راكم خوتي؟ غاية لاباس؟ الحمد لله، انا راني غاية الحمد لله. دروك بدون مقدمات، بدون اي حاجه، غادي نبدو direct قرايه، parce que ندير دوك المقدمات يدونا بزاف وقت. راكم عارفين شحال باقي للباك؟ باقي اسبوع واحد برك بالتمام. اليوم السبت، الحد الجاي الباك. تخيلوا يا جماعة عظمه المنظر، عظمه الموقف، الاحساس وكلش راكم عارفين بلا ما نحكو. L'essentiel باش ما نديروش على روحنا stress وكلش. دروك راه عندكم راها دروس خصوصيه، راها 6:42. قدامي presque واحد 20 دقيقة قدام ما نروح ندير les cours تاع la physique online. Alors دروك هاد 20 دقيقة انا غادي ندير فيها؟ غادي نستغل، déjà قبيلات كتبت مقاله تاع فلسفه، donc غادي ن essayer نستغل اول مقاله، نحفظها ونفهمها ونشوف كيفاش. المهم نراجع فلسفة في هاد 20 دقيقه، après نروحو نشوفوا شنو نديرو المحطة تاعنا ال deuxième كي تجي 7 pile. خوتي، كاع الضربة اللي صارتنا العام اللي فات ومازال ما حشمتش، راني عاد داخل بالمقترحات. L'essentiel هذه هي المقالة اللي قلت لكم عليها تاع الحتميه ولا حتميه. ثاني العام اللي فات كانت مقترحه وما طاحتش، ان شاء الله هذا العام طيح. المهم غادي ن essayer نراجع رؤوس الاقلام اللي كتبتهم. هادو ماشي رؤوس، هادو اجسام الاقلام اللي كتبتهم. Alors نراجعهم وكي يجي الوقت ننتقلوا لل PC ونوريكم اش غادي نقراو. تقريبا حفظت الصفحة الاولى هذه، وراهي sonné ال réveil باش نقرو عند الاستاذ عبد العالي. Alors راني نستنى فيه يحط الرابط هنايا في التليجرام باش ندخلوا لل Zoom عنده ونقرو la physique. صرا لي مشكل تقني، بعد 10 دقائق عاد باش قدرت ندخل. ها هو الاستاذ. الحاجة لما بتكون نصيبك بتتيسر بشكل عجيب، حتى لو انت في أسوأ حالاتك، حتى لو انت مش مستعد. والحاجات اللي محتاجة عدة محاولات يا مش بتاعتنا يا مش وقتها. خوتي، ها 8 و11 دقيقة وانا حليت تمرين تاع الكهرباء عند ال prof عبد العالي، ما شاء الله رائع، زعما بلا ما نقول لكم عليه. L'essentiel انا خليتهم يقروا، دروك راني رايح نصلي المغرب وموراها directement نروح نقرا علوم، les cours حضوري. ربي يوفقنا كاع. اسمع، باك 2026. والى هنا تنتهي رحلتنا في مادة العلوم. خوتي، هذا وين خرجت من les cours على 11 تاع الليل، normalement خرجوا 12. شو انا عييت بالبزاف بالبزاف بزاف بزاف. صبروا مانيش نبان. اهلا اهلا، انا زيد. المهم دروك غادي نروحوا للدار. بعد ما نروحوا للدار اصلا نديرو كيما يقولوا التلمسانيين، اش غادي نديرو؟ غادي نروح للدار وموراها، اصبر من بعد هذه الاضاءة صامته، نروح للدار نتعشوا ونرتاحوا شويه، ومن بعد je pense اليوم غادي تفوت ليلة حفظ، لانه شبيه ال qualité بن عمي كيما هكا من قبل الاضاءة ça va. المهم قلت لكم اليوم je pense غادي تكون ليلة حفظ باش نحفظ فيها، parce que راني vraiment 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 ناسي كلشي ولازم لي نتذكر كاع المواد. كيما بدينا قبل في الفلسفه، لازم نكمل اليوم المقالة هذيك تاع الفلسفة ونشوف مادة اخرى اسلامية ولا. يا صباح الخير، اهلا وسهلا. Oui، كي راكم خوتي؟ غايو لاباس؟ الحمد لله، راني غايو. المهم راني لبست الحمد لله، وفقني ربي اني لبست في اقل من نصف ساعه، وتشوفوا كيفاش راه ال outfit، زعما خفيف. Déjà غادي كي نروح نبدل نلبس la tenue. L'essentiel la tenue حطيتها هنايا في ال cartable، وكما تعرفوا زيد زيد ما يقدرش يكون زيد بلا ما يدير retard. Alors غاني ندير retard تاع شي واحد نص ساعة ولا، صحابي راحوا تما. دروك علينا نديرو الاقلاع، واحد زوج ثلاثة. خوتي، قدام ما نقلعو، تعرفوني بلي ما نقدش بلا حاجة سموها الريحة. خطيكم من بشاعة المنظر اللي كاينة، غادي كي نجي نستفها. L'essentiel ندير لكم شوية، ندير روحي شوية. هاد الخطرة ما دوشتش parce que déjà دوشت قبلها بزاف روايح. المهم ايوا، اهلا من المستشفى خوتي. لقيت روحي انا الاول، تخيلوا انا قلت راني جاي retard غادي نتلاقى صحابي هنايا وكلش، لقيت روحي انا الاول. تخيلوا يا جماعة الخير بشاعة المنظر. L'essentiel انا دروك كان وصلت، راني في chambre de garde، غادي ن essayer نلبس ال tenue تاعي ونروح لل DRH باش ن confirmer بلي صح صح قاسوني في ال UMC في les urgences. Alors نديرو الانتقال ولا ما نديروهاش؟ مكلاه. اوبا، زيد يطل عليكم باللباس الابيض رسميا. تخيلوا، لا متخيلوا ما والو. Essentiel، شوفوا خوتي، هاي la tenue كي دايره، هذه la chambre de garde. المهم راني ب la tenue، دروك غادي نخرج شويه خصوصيه. بعد تعب كبير وعناء جد طويل انتهت مسيرتي لنهار اليوم. بغا نخرج خوتي parce que شوفوا عيني كراهم، عيني جاتني الحساسيه، وانا كي تجيني الحساسيه ما قدش كاع ن concentrer، ما قدش كاع نهضر، ما نقد والو. Déjà كنت تشوفوا. Alors غادي نخرج، حان وقت نزع ملابس العمل ونروحوا نكملوا الرحله تاعنا. اهلا اهلا، مساء الخير ومساء النشاط ومساء العين الحمراء والحساسيه. دروك عندي cours تاع ال physique لازمني نحضره. كما راكم عارفين، زيد وال physique قصة حب، قصة كره تجتمع دائما. Alors دروك غادي نقرا physique عند الاستاذ المعروف الغني عن التعريف، الاستاذ الجديد اللي عاد كي اكتشفته قلت لكم، اللي هو استاذ عبد العالي. Donc غادي نقرا عنده حصه دروك في ال Zoom، وموراها نبدو بالحفيظه اللي قلت لكم déjà البارح باش نحفظها وما حفظتهاش. المهم يا جماعه الخير، كما راكم تشوفوا، ها هي الحصه، دقيقه، ها هو ال prof شو راه يستنى بعض les étudiants يدخلوا برك باش نبدو. خوتي، راكم حاصين على هذا الكادر: لن يفوتك ما قسم لك. والله العظيم اكثر عباره، يعني كل ما تصرى لي كميه احباط وكلش نتفكرها: لن يفوتك ما قسم لك. قلبت لكم الكاميرا هكا باش الانعكاس تقدروا تشوفوا. Essentiel خوتي، دون داعي لشرح هذه العباره، يعني حتى حاجه ما غادي تفوتك. خوتي، هو sujet هنايا وغادي قدامنا نبدو، نقول له يدير لنا dédicace، dédicace les abonnés تاع زيد. Dédicace followers تاع زيد كامل. يا درا يا درا خوتي، نقلشكم ولا لا؟ عاود لي dédicace انا تاني. Merci beaucoup، thank you، thank you، thank you. يلا نروح نجيب ستيلو باش نقرو، باش نوجدو رواحنا و let's go. التمرين إلى دراسة محلول مائي لحمض الأوليك ومتابعة حركية تفاعله مع ثنائي اليود. خوتي، شوفوا، راني معاكم في ال live تاع اليوتيوب، رانا نتفاهموا على ال Meet اللي غادي نديرو في دروك. ما على باليش est-ce que غادي ن partager معكم ال Meet اللي غادي نديروه ولا نخليه حتى ال vlog الجاي، parce que غادي ن essayer ال maximum باش نحط لكم الفيديو هذا في نفس النهار اللي صورت فيه. المهم شوفوا، ما شاء الله كميه الناس اللي حاضر ال live والناس اللي راها تسقسي والناس اللي راها تتابع. Merci beaucoup، ربي يحفظكم والى الملتقى.